سلام les sœurettes، j'espère que vous allez bien. ان شاء الله كامل تكونوا غاية. اليوم فيديو جديدة غادي نبارطاجيها معكم ان شاء الله، ma routine تاع العشية après الخدمة pendant la semaine. donc غادي نبارطاجي معكم ان شاء الله كلشي. دائما كي ندخل للدار اول حاجة نبغي نديرها هي نبغي نعطي au moins 30 minutes ولا ساعة لعمري هكا نريح فيها، نشرب قهوتي tranquillement. Vraiment ça me fait du bien tellement عندي toujours des journées chargées كل يوم. donc هذيك نص ساعة نريح فيها عادك باش نبدا ندير شغل الدار. دروك les filles غادي نبارطاجي معكم العشا شتا غادي ندير. غادي نبارطاجي معكم deux recettes. La première recette اللي غادي نبارطاجيها معكم ان شاء الله c'est واحد la soupe. احسن soupe اللي غادي نبارطاجيها معكم هي هذه، عندها واحد le goût c'est trop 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 bon. En plus كي تاكلي ديك la soupe تحسبي راكي تاكلي في la grillade. Donc تبعوا معايا la recette. En plus c'est facile باش توجدوها وما تاخذلكمش الوقت بزاف، on va dire 40 minutes كاع باش تكون واجدة. هنايا جبت les légumes تاعي كنت غسلتهم. دروك الخضرة كما قلت لكم راني غسلتها، دروك juste غادي نقطعها ونديرها هنايا في le plat اللي غادي ندخلها في le four parce que كلشي غادي نطيبوه في le four. Donc تبعوا معايا. هنايا عندي هاد الكابويه حمراء، juste غادي نحلها هكذا على زوج، ما نقشرها ما والو، كنتمنى نقلع لها la peau لا والو. C'est juste غادي نخوي هذا الدخلاني. نحطوها هنايا. Donc انا استعملت هنايا حبه تاع الكابويه حمراء هكا pour 4 personnes. Donc après نتوما دائما il faut doubler la quantité اللي تبغوها. Mais المذاق تاعها بنينه بزاف بزاف franchement. À chaque fois كي نديرها surtout mon mari تعجبه بزاف parce que vraiment عندها le goût تاع la grillade. هنايا عندي حبه تاع البصله كنت قطعتها هكا en deux، حبه بصله تكون كبيرة. عندي deux carottes كنت نقيتهم déjà. عندي زوج تاع les tomates اللي غادي نقسمهم على زوج كيما هكا ب la peau تاعهم. هنا وعندي راس تاع الثوم هكا complet غادي نقسمه على زوج كيما هكذا، نقسموها على العرض de préférence. هاد القشرة اللي تكون هكا زيادة c'est pas grave، même تبقى منا القشرة تاعها c'est pas grave، خلوها كيما هكذا. وحطيتها هنايا. donc هنايا كما شفتوا قلنا الكابويه الحمراء، حبه بصله، راس تاع الثوم قسمتها هكاك في العرض، زوج حبات تاع الطوماطيس وزوج حبات تاع les carottes. غادي نزيد عليهم هنايا un filet تاع زيت زيتون، ولا تبغوا ديروا الزيت. donc انا je préfère toujours ندير زيت زيتون، je trouve que صحي على الزيت العادي. وهنايا غادي ندير الملح، نملح الخضرة تاعي هكذا vite fait. ما نكثروش الملح parce que مع التالي غادي نديرو كي نبغوا نطحنوها نديرو معاها un cube تاع cube de bouillon، donc c'est pour ça ما تكثروش بزاف الملح. وهنايا فلفل الكحل، voilà. دروك غادي ندخلها الطيب في le four. Donc كي يشوفوا en fait ندخلوا الخدمة ولا la cuillère، نشوفوا الخضرة تاعي ça y est طابت وطلقت روحها bien، environ 30 minutes ولا 40 minutes نخرجوها باش نديروا la suite. Voilà ها هي طابت. اليوم خدات لي شوية un peu plus تاع الوقت parce que الكابويه كانت شوية يابسة، ما كانتش طايبه مليح، donc دات لي قريب ساعة باش طابت الكابويه. الاخرين كانوا طايبين mais الكابويه خدات لي شوية وقت plus que d'habitude. هنايا غادي نديرها في ال Thermomix باش نطحنها. كما كتشوفوا donc كلشي راه طايب. Voilà غادي نسيي نقلع غير هذاك الثوم، نخرجه يخرج facilement كي يكون طايب، ونقلع هاد الجليخ هذا. كما كتشوفوا ها هي الكابويه كاع طايبه، donc تنقلع لكم facilement. غادي نقلعو juste القلب تاع الكابويه دخلاني. كي تكون طايبه تنقلع لكم facilement. Donc هنايا une fois درت كاع الخضرة، دروك غادي نزيد عليها الماء سخون. Voilà هنايا الماء درت juste 500 مليلتر. غادي نشوف الا كانت ثقيلة نزيدها غير بشوية بشوية الماء، ما ديروش الماء بزاف ضربه واحدة. هنايا غادي نزيد un cube de bouillon. نزيد غير شوية تاع la crème fraîche. غادي نطحن كلشي دروك ونشوف الا كانت ثقيلة نزيد عليها شوية تاع الماء، الا ما كانتش ثقيلة donc نخليها كيما راها. ها هي la texture تاعها شابه والريحه ما شاء الله. دروك غادي juste نشعل عليها le Thermomix باش نغليها juste واحد 3 دقائق 4 دقائق. Une fois نشوفها طبخت نحبس عليها. وهنايا غادي ندير le deuxième plat اللي ثاني غادي يكون ساهل و surtout يكون صحي. Donc هنايا عندي مجموعة تاع les légumes اللي غادي نديرهم ب le saumon. Donc هنايا عندي بروكولي، غادي نسيي نقطعها des petits morceaux. البروكولي كان عندي في ال congélateur، donc غادي نسيي نقطعها des petits morceaux ان شاء الله يتقطع لي. Voilà هكا. عندي هنايا les carottes، غادي نقطعهم des rondelles. عندي زوج حبات تاع الكابويه غادي نقطعهم هكا على 4. درت هنايا زوج حبات تاع الفلفله ملونين باش يعطونا منظر شباب في le plat تاعنا. Sinon تقدروا ديروا اي فلفله تبغوها نتوما وتكون موجودة. Donc قطعتها هكا تاني شوية كبيرة، ما خصكمش تصغروها بزاف باش تبقى شاده روحها. Donc هنايا الخضرة تاعي كاع راها هنا موجودة. اول حاجة غادي نديرو زيت زيتون، الملح، فلفل الكحل، هنايا ديروا soit زعتره ولا soit les herbes de Provence كيما تبغوا. انا استعملت هنايا زعتره، زيت ثوم en poudre، وهنايا بابريكا. هنايا غادي نخلطها كاع باش هكا كاع الخضرة تتشرب هاد les épices. دروك هنايا غادي نستعمل هاد les moules individuels. غادي نعمر الخضرة شحال تجي شابه كي تكون هكا ملونة، تعطينا l'envie باش ناكلوها. هنايا غادي نزيد عليهم le saumon nature. هنايا le pavé de saumon راه فيه هاد la peau، غادي نقلعها باش كي نحط الحوت هنايا هذيك la peau العدس et tout ما يبقاش، malgré راني منقيته mais on sait jamais، je préfère نقلعه باش هكا كي ياكلو direct ما يبقوش ينقوا في الحوت وكاع. Donc هكذا Donc هنايا وين خلطت الخضرة ما غسلتهاش خليتها، غادي نزيد عليها شوية تاع الملح، فلفل الكحل، هنايا عندي l'aneth كنت يبستها هنايا في الدار. غادي نزيد فوقهم juste un filet تاع زيت زيتون، حاجة خفيفة. دروك غادي ندخل les plats هادو يطيبوا في ال four، غادي juste نغطيهم ب le papier cuisson. باش هكا الخضرة تعرق لي هكا طيب في la vapeur تاعها و même temps تطلق la sauce تاعها. ومن بعد après 15 minutes نقلع هذاك le papier cuisson هكا باش le saumon و les légumes يتحمروا لي. Et surtout en fait ما طيبوش الخضرة بزاف باش هكا تبقى شاده روحها، كي تاكلوها كي تكون شاده روحها تستبنوها، بصح كي طيب بزاف ماشي غاية en fait ما تعجبنيش انا pour moi. Après نتوما تبغوا الخضرة تكون طايبه بزاف، c'est تبقى حاجة اختيارية. المهم غادي نغطيها بال papier cuisson. وهنايا وجدت juste une salade خفيفة، درت les tomates cerises مع fromage burrata. La sauce اللي استعملتها هنايا هذه هي، هذه نشريها من ليدل ولا تلقاها ثاني في كارفور. هنايا غادي نوجد juste la sauce اللي غادي نرافقها مع le saumon. Donc هنا غادي نستعمل la crème fraîche اللي تكون liquide. Voilà هنايا عندي des oignons frits مقليين، نشريهم واجدين هكا نديرهم في les sandwichs في les salades et tout. Sinon الا ما عندكمش هذه تقدروا ديروا en fait البصله، juste حبه بصله صغيرة râpée تقلوها vraiment bien حتى تولي لكم dorée، من بعد تزيدوا عليها la crème fraîche. هنايا عندي انا déjà واجدة، donc ندير غير هذه وصاي. هنايا ندير deux cuillères كيما هكذا، شوية ملح، وشوية فلفل كحل. غادي ندير شوية من le fromage تاع بارميزان، تقدروا ديروا اي فروماج تبغوه نتوما. دروك غادي كلشي نخلطه ونديره على النار يطيب. Une fois la sauce تاعي هذه la crème fraîche en fait تغلي غاية، غادي نصفيها من بعد ونخلي غير la sauce. Donc نصفي كاع هاد البصله وكاع نخلي غير la sauce و ça y est. La méthode تاعي كي نبقى ندير في الحشا au même temps ندير les devoirs تاع ولادي، malgré نخلص لهم l'étude في l'école. مور اللي يخرجوا من l'école عندهم une classe spéciale تاع l'étude يديروا فيها les devoirs، mais انا ما نتكلش عليهم، نبغي كي يدخلوا للدار je préfère vérifier tout، est-ce que داروا كلشي، est-ce que j'ai des trucs à signer وكاع. Et من بعد نعشيهم يدوشوا ويرقدوا بكري، parce que ما يخصهمش يفوتوا هذيك 8 ولا 8:30، parce que c'est important l'enfant يرقد بكري باش الصباح يكون en forme ويقدر يركز في l'école. Après انايا خصني نقي تاني la cuisine قبل ما نتعشى، parce que une fois نتعشى راكو عارفين تعيو et tout، تكون déjà la cuisine تنقات كلشي راه في بلاصته، يبقوا لي غير la vaisselle اللي تعشيت بيها نديرها في la machine في lave-vaisselle وتكون déjà كملت. Et pendant la semaine les enfants ما يتعشوش معانا، يتعشوا وحدهم ويرقدوا بكري. C'est juste الجمعة في الليل والسبت في الليل اللي يتعشوا معانا، هكذا يقدروا يقصروا كاع parce que راهم شوية كبار دروك. Mais pendant la semaine يتعشوا وحدهم وحنا نتعشوا وحدنا. وهنايا كنا تعشينا، خاصني ندخل juste مواعين في lave-vaisselle باش نغسلو هكا الصباح يصبحوا لي déjà مغسولين، غير ندخلهم. et en même temps ندير le robot باش ينقي لي الارض، يجففها لي. donc voilà، المهم بغيت نعطيكم نصيحة في العشيه، essayez ديروا صوت المطر في الدار هكا باش يريح لكم الاعصاب. انا هاد la méthode راني نديرها chaque soir، vraiment ça fait du bien. ديروا صوت المطر في اليوتيوب، تلقوا plusieurs vidéos، ça fait vraiment du bien. وهنايا الروبو كان ينقي لي في الارض، راه قاسم معايا شقه كبير البنات، vraiment راني فرحانة بيه. كيما هنايا كان كمل النقا في la cuisine وكان مولي لبلاصتها باش ينقي روحه ويخوي داك الماء تاع تشفافيتو. علامة. اكثر حاجة تعجبني في النهار تاعي هو هاد الوقت كي ندخل la chambre تاعي pour que je prends soin de moi، ندوش وندخل في بلاصتي باش نرقد. اكثر وقت يعجبني ونكون فرحانة فيه، parce que vraiment عندي des journées très très chargées البنات. نوض على 7 تاع الصباح وفي الليل ما نجيش في بلاصتي حتى ال minuit، والله العظيم حتى قريب minuit باش ندخل في بلاصتي. vraiment عندي des journées chargées، و malgré كي نجي في بلاصتي ما نرقدش تمتم، نبغي نقعد هذيك الساعة نتفرج la télé، نبغي نشوف هكا les réseaux sociaux، لاخاطرش une fois ندخل للدار حشيه je نديكونيكتا complètement من التليفون، لاخاطر je suis pas هذيك une femme اللي كي تدخل دارها تبقى شاده التليفون تاعها في les réseaux sociaux تتفرج ولا تهدر مع صحاباتها et tout. je suis contre، je préfère هذاك الوقت تاعي نستثمره في التربية تاع ولادي، ولا نقي فيه داري، ولا نقي فيه ذاتي انايا، صوالحي اللي خاصني نديرهم. هذاك التليفون ولا يدينا بزاف الوقت، كي نبقاو من تيك توك، السناب شات، الانستغرام، فلانه دارت فلانه ما دارتش، انا نكره هاد الصوالح. donc je préfère نحط التليفون ديكونيكتا منه complètement، c'est juste de temps en temps هكا نبغي نبارطاجي معاكم des stories vite fait هذيك الدقيقة ولا نعاود نحطها، c'est tout. حتى كي نجي في بلاصتي في الحشيه عادة كنشوف les stories ونشوف ندير شراني باغي ندير في les réseaux sociaux. voilà، المهم هنايا راني نديماكي في وجهي. نبغي نديماكي وجهي بهاد la mousse، تعجبني parce que ريحتها déjà شابه بزاف، مع هذاك تاني le démaquillant pour les yeux تاع كيكو، هي surtout la mousse ريحتها شابه بزاف. وهنايا غادي نوجد juste البيجامه تاعي، هذه la crème تاع Rituel شابه، c'est la nouvelle collection تاعهم، سيت عندهم كاع les parfums اللي عندهم، هذه جديدة تاني شابه بزاف، الريحة تاعها جاية فيها les fruits de la passion، فات شوية جاية شوية sucrée. هنايا غادي نغسل juste وجهي نديماكييه، parce que نبغي نديماكي وجهي قبل ب le démaquillant نهار اللي يكون دايرة فيه ال fond de teint كاع، donc نبغي نديماكي وجهي قبل بال démaquillant عادك، ونستعمل le gel nettoyant تاع الوجه. هنايا استعملت، نبغي نغسل وجهي بهذا le gel nettoyant تاع Clarins، ça fait des années راني نشريه، يعجبني بزاف. وهاد la brosse Foreo شريتها جديدة، كانت عندي الاولى الاخرى la version القديمة، هذه شريت هذه la nouvelle تاني شابه بزاف روعه. La peau تاعك تحسيها comme bébé، من تولي تبريي تشعل علامة. donc راني نغسل بهاد la brosse pour le moment، انا personnellement عجبتني. donc une fois نغسل وجهي نديماكي وجهي bien، parce que c'est très important عندي اني نغسل وجهي chaque soir، ما نبغيش نرقد بالماكياج، c'est déconseillé pour le visage. même des fois ندخل من العرس عيانه ولا ندخل هكا من soirée عيانه، c'est hors question نرقد بالماكياج تاعي، خاصني نديماكي وجهي vraiment à 100%. شفتوا j'ai appliqué mes soins. C'est très important d'appliquer les soins صباح وعشيه. Et j'ai déjà partagé معكم les crèmes et les sérums que اللي نستعملهم انايا، بارطاجيتهم معكم في la vidéo comment je range ma coiffeuse. هنايا je vais préparer un thé ب la camomille، تعجبني بزاف في le soir هكا نشربها et même ترخيكم كي ترقدوا، ترقدوا bien comme un bébé. انا نستعمل هاد les infusions تاع la camomille والاخر تاع Nuit Douce. Vraiment chaque soir كي تشربوهم vraiment ترتخو غايه كي ترقدوا.